I understand the magnitude of this moment. With you, Mr. President, I'm prepared to seize the moment and change history. I know that there'll be opposition. There's always opposition. I know there'll be many obstacles along the way, much criticism. But we have an old Jewish saying, if not now, when? And if not us, who? إذا لم يكن الآن والأمة الإسلامية والعربية في أضعف حالتها فمتى؟ وإذا لم نكن نحن ومعنا قادة عرب هم الأكثر ضعفا وهوانا في التاريخ فمن سيفعلها؟ رغم تلك الجمل الرنانة والمهينة والحقيقية للأسف الشديد، حيث يحاولون استغلال تلك اللحظة الفارقة في تاريخ الأمة، إلا أن نتنياهو وترامب وفي حضور مندوب الإمارات والبحرين وتمرير صفقة القرن اليوم. الارتباك والتخبط هما سيد الموقف في المؤتمر الذي كان مقررا أن يحدث فيه الإعلان عن التفاصيل النهائية لصفقة القرن. غابت مصر والسعودية ولا في تلك بصقة القرن. غاب محمود عباس رئيس السلطة الفلسطينية، بل إن لقاء تاريخيا جمع فتح وحماس اليوم طلبا للوحدة في مواجهة بصقة القرن. هذا الأخ عماد ممثل حركة فتح، وهذه حماس اليوم تقول للجميع اليوم هي أول صفعة لصفقة القرن. اليوم في هذا المشهد الوحدوي هو أول مسمار في نعش هذه الصفقة. عندما نكون موحدين لن يجرؤ ولا ترامب ولا نتنياهو ولا غيرهم أن يعتدوا على حقوقنا. هذه فصائلنا اليوم ونحن إخوانكم في حماس، أيدينا ودماؤنا ومناطقنا وشعبنا وجماهيرنا في مقدمتكم ومعكم لإسقاط صفقة القرن. أريد أن أقول للثنائي ترامب ونتنياهو إن القدس ليست للبيع، وصفقتكم المؤامرة لن تمشي. ترامب أصيب بالجنون فانطلق يهاجم عباس ويهدده ويتوعده بالويل والثبور وعظائم الأمور. President Abbas, I want you to know that if you choose the path to peace, America and many other countries we will be there. In other words, for the first time in many, many decades, I can say it will work. It's going to work. If they do this, it will work. Your response to this historic opportunity will show the world to what extent you are ready to lead the Palestinian people to statehood. The Middle East is changing rapidly. On my first trip aboard as president, I traveled to Saudi Arabia to discuss our shared priorities with the 54 leaders of the Muslim and Arab countries. I made clear that all civilized nations share the same goals, stamping out extremism, creating opportunity for the region's youth. صراع عنيف في السعودية ومصر ترك ظلاله على المؤتمر والذي جاء انتخابيا بامتياز لنتنياهو وترامب، واللذان يواجهان موقفان في غاية الصعوبة في بلادهم. سأذيع سرا: مصر والسعودية طلبا بإلحاح مهلة لتوفيق أوضاعهم. نبوس إيديكم ادونا فرصة. مصر والسعودية طلبا بإلحاح مهلة لتوفيق أوضاعهم الداخلية. بيان الخارجية المصرية جاء كمن يتخبطه الشيطان من المس، مش عارفين يعملوا ايه، مش عارفين يقولوا ايه، قلعوا هدومهم تماما في الضلمة ومش قادرين يطلعوا عريانين في العلن. أصعب موقف، خد مني، أصعب موقف في بصقة القرن الآن هو موقف مصر والسعودية أكثر من موقف السلطة الفلسطينية. أصعب موقف هو موقف مصر والسعودية حيث قدم كل القرابين سرا ولا يستطيعون الخروج الآن للعلن. هم في جنون يتخبطون وعروشهم مرتهنة بصفقة المجون، فماذا هم فاعلون؟ الأردن ما ينط وأمسكت العصا من المنتصف، مما دعا نتنياهو أن يتحدث بدون أي تفاصيل عن عودة اللاجئين، أخطر جزء في الصفقة واللي بيعتمد بصورة كبيرة على مصر والسعودية والأردن. لما جه يحددوا الشروط قال عودة اللاجئين في سطر ولم يفصح. Peace plan advances all these goals. First, it addresses the root cause of the conflict by insisting that the Palestinians will finally have to recognize Israel as the Jewish state. Second, it stipulates that Israel will retain security control in the entire area west of the Jordan River, thereby giving Israel a permanent eastern border to defend ourselves
across our longest border. This is something we've longed to have. We now have such a recognized boundary. Third, your plan calls for Hamas to be disarmed and for Gaza to be demilitarized. Fourth, it makes clear that the Palestinian refugee problem must be solved outside the state of Israel. Fifth, it calls for our ancient capital, Jerusalem, to remain united under Israel's sovereignty. Under this vision, Jerusalem will remain Israel's undivided, very important, undivided capital. لا بسقط قرن بدون السعودية بالأراضي والتمويل، فما بالك أصلا وحماس فتح يضع أيديهم في أيدي بعضهم، فلم يعودوا يستطيعون الآن الاستفراد بحماس. لم تعد قبضة محمد بن سلمان والسيسي محكمة وحديدية كما كانت قبل 20 سبتمبر الماضي. قبل بدء مؤتمر الإعلان عن صفقة القرن كان السيسي قد أجبر شيخ الأزهر أن يحضر مؤتمر تجديد الخطاب الديني العالمي، وإمعانا في إذلال الأزهر جعل شيخه يجلس بين الحضور وليس على المنصة والتي جلس عليها كلاب العسكر المسعورة، وعلى رأسهم رئيس جامعة القاهرة. شيخ الأزهر لأول مرة منذ بيان الأزهر على مذبحة ربعة، لأول مرة بيفتح النيران على السيسي بلا مواربة وبلا هوادة. وأنا أستطيع أن أقول وعند الجرأة ما هي مبررات الكيان الصهيوني أن يبقى مستعمرا في بلاد الآخرين. احنا حتى الآن مش قادرين نصنع كاوتش سيارة. لا أحدثك عن سيارات، لا أحدثك عن الأسلحة التي تباع لنا ليقتل بعضنا بعضا. نحن يا سيدي فاضل بنشتري الموت بفلوسنا. لم تذكر كلمة الكيان الصهيوني منذ انقلاب 3/7/2013 حتى يناير 2020 في مصر ولا مرة واحدة، ولا مرة واحدة. أرجوك راجع ورايا. شيخ الأزهر أراد أن يلقي بكلمة حق تعوض ما سبق قبل أن يلقي وجه ربه. احنا يعني حضرتك حدثني شخصيتنا ايه كعرب ومسلمين؟ لا شيء الآن. ده يقضى في أمورنا، وأنا كنت في منتهى الخزي وأنا أشاهد ترامب مع إسرائيل. طبعا هم الذين يخططون ويقولون ويتحكمون ويحلون المشاكل. لا يوجد أحد عربي ولا أحد مسلم. فهذا هو المجال الذي يجب أن نحارب فيه. هذا هو ما يمليه عليه ضميري أن أقوله في هذه الجلسة حتى ألقى الله وأنا يعني قدمت بعض الشيء. هنا ليس شيخ الأزهر ولا الأزهر فقط، بل أن شيخ الأزهر هو مجرد تعبير عن حالة الرفض الشديدة لقطاعات لا يستهان بها من الدولة العميقة المصرية لبسقة القرن. غلت يد العميل الصهيوني حتى الآن من أن يكمل الخطوات الأخيرة في بئر الخيانة. أقول حتى الآن، وهو نفس ما يحدث مع محمد بن سلمان، والذي يواجه وضعا داخليا معقدا جعل علامات الاستفهام تزداد عن مستقبله في الحكم في ظل صعود أسهم أخوه خالد بن سلمان. أرجوك شاهد تفاصيل محمد بن سلمان وأخوه خالد في القصة الحصرية الليلة في مع معتز على قناة اليوتيوب. هذه البصقة لن تمر رغم كل ما تشاهدونه من خيانات وضعف وهوان وتشتت. هذه البصقة لن تمر، أكدنا على هذا مرارا وآخرها بالأمس. النهاردة ترامب أعلن أنه غدا سيذكر تفاصيل صفقة القرن، وأن الصفقة وافقت عليها الدول العبرية، الدول العربية. بصقة القرن لن تمر، كونوا على يقين. ماذا تبقى من بلاد الأنبياء؟ ماذا تبقى من بلاد الأنبياء؟ من أي تاريخ سنبدأ بعد أن ضاقت بنا الأيام وانطفأ الرجاء؟ يا ليلة الإسراء عودي بالضياء، يا ليلة الإسراء عودي بالضياء. يا بني صهيون، يا بني صهيون، يا شر البرية، القدس ليست وكركم، القدس تأبى جمعكم، القدس تلفظ رجسكم، فالقدس يا أنجاس عذراء النقية، القدس يا أدناس طاهرة نقية، القدس أرضي، القدس عرضي، القدس أيامي وأحلام ندية. يا من قتلتم أنبياء الله الأتقياء، يا من تربيتم على سفك الدماء،
الذل مكتوب عليكم والشقاء، الذل مكتوب عليكم والشقاء. إن في القدس رجالا أبصروا درب الفلاح، إن في القدس رجالا أبصروا درب الفلاح، إن في القدس يتامى أنبتوا ريش الجناح، إن في القدس جبالا راسيات لا تزاح، أيقنوا أن الظلام سوف يجلوه الصباح. الله غالب، كونوا على يقين.